بخير، ça va؟ نتمنوا تكونوا بخير. تحية من عند عمي رشيد. اليوم جيناكم نديروا واحد la réaction ديال واحد الفنان اللي طلبوه بزاف الاخوان اللي متبعينا في la chaîne ديالنا، هذا الفنان اللي هو علي الصامد. كنتمنى ال track يعجبني وكنتمنى ان هادشي يعجبكم نتوما، وشكرا. number one شحال وانا باقي كيمبري، غنمسكك فودنك كيف ما انا كنبغي، نعطيك beat كلا بحال شي داك تدري، شاكل قلب بلا شي داك تدري، غنفسكك تبرا غنمسحك تدري، غتشوفك هولا في الضو اللي مخبع صدري، غتحس بقلبك ولا فحال شي لحمة فيلي، غتحس بودنك ولاو كيقولوا لا ديلي شنو غاتديلي، ما عندك ما تدي من اللي الدولة كتعفينا، ضربنا دورة بالراب جبرنا كيفرينا، روابا كيبانو خراب من اللي كتعطينا، باقي ما شفتي والو يا اللي كتدريني، باقي ما فهمتي والو يا اللي كتبغيني، قاسينا ومشهورة من اللي كابيليكي، كاع ما كانوا هادو بغاو يبانو شيكي، اصلا كنا خايبين دابا جات الساعة، بينتي عيبك يعني خرجتي من تحت الدار، هذا شرك الضرب ويا اللي قلتي باع، انت اللي قلبتي تابو وتقرعتي باع، باغي نكلاشي الدولة قولي شكون يضرب الحبس، باب الدبرة في الدار سكوت وجه النحس، غتخلي وشمة في العرم اللي بقيتي بوحدك ناقص، غتكالي بولة في الدروبة في الحومة بقيتي جالس باع، جاتك غريبة كيف طلعنا، جاتك الهيبة من اللي صطمنا، ادميناتور في بولا كالي كيسان بسطولة، كان ميزيد درهم بالدولة، كاستاجي فيلا دبولة، من دابا فوق نحق رجال محسوبة اللي كتحق، واللي بين سمو دخل في الصاف باقي دوق، يعني ابار مسلم واللي باقي تكالع، غنلبسو كابا وحدة وين كاكس تاكيلا، توسوس مساء الخير من الطالة، ما كاينش العفة يعني صطمتي باطا مالا، واخا تبدل الكارة باقي تبان لي كالامارا، رجع قطع في زواجي تريح مرة مرة. طبقات الزنقة جمي حنا كنقولو كنطيرو، صطمنا بدرانا ونتوما كتدورو في الزيرو. طبقات الزنقة جمي حنا كنقولو كنطيرو، صطمنا بدرانا ونتوما كتدورو في الزيرو. حنا اللي كاين دابا من اللي الاساطير تبانو، شكون اللي باين دابا من اللي درب اللي لبسالو، وانتوما كاع ما فهمتو من اللي حنايا قلنا الو، من اللي كنت مقطن دموع ديما سالو، الراب ديالنا بكارانتي دابا كلش عندو خينتي، هاك تمسك فابور غير بلا ما تشكي، موني اخر حاجة من غير الراب عندنا شيكي، وانتوما ضربتو الدورة كلشي باغي يولي ريكي، فوك اي حليوه يلا جبد بريكي. هنا كلاش حليوه. الجرحى ديالنا باقا سخونة، هادو كاملين كيعرفونا، حنا اللي بدينا gangsta واقف هاد البلاد، دابا قالو ال niveau هراب داخو العباد، واش بقات في السموكي حبيبي راك مغلوب، فكاين الراب مغربي معاك رابير قديم من يوتيوب، عقبتي في الخاوية انا كنفكر نتوب، شوف كيفاش تحلها حنايا باقي في الطوب، برا عنا محسوبين درة درة، بكلامي نقي ودنك باقي نزورك مرة مرة، تتبان اسبوع في المايك في الزنقة غير قرودة، ماشي اديداس النايك اللي شباب برودة، راك باقي فتي وعارفك غتقادة، كتبان لي دغيا تلفتي في عيني باقي شراطة. طبقات الزنقة جمي حنا كنقولو كنطيرو، صطمنا بدرانا ونتوما كتدورو في الزيرو. طبقات الزنقة جمي حنا كنقولو كنطيرو، صطمنا بدرانا ونتوما كتدورو في الزيرو. هاد علي الصامد اللي بان لي عنده الصوت كيشبه بزاف المسلم، عنده صوت قوي، ولكن بصراحة انا من الكلمات ما جاوني ما خارجينش من عنده مزيان، ربما كيهضر بالشمالي ما فهمتهاش، ولا هو مخرج الصوت. كنتمنى يلعب على صوته، عنده واحد الصوت قوي. بصراحة انا ما تمزكش بزاف ال track، ما عجبنيش بزاف. بالنسبة لعلي الصامد، يعني ما سمعت بانه rappeur قديم بادي من الدراري القدام. وبحال كان وقع ليه شي مشكل، كان مسجون ولا شنو، ومن خرج راه بدا المسيرة ديالو. كنتمنى يكون موفق. بالنسبة للفيديو كليب، بصراحة فيديو كليب مزيان واعر بزاف، شي ديال les Américains كاع، niveau بزاف طالع، مصورو باحترافيه، فيه كلشي براني. بعدا انا عجبني بزاف، وطبعا راه ملي بحثت راه مصورو السي عصام جبارة اللي هو نفسه اللي مصور البنج، اللي مصور المستر كريزي، واللي مصور السي علي الصامد. هو بصراحة هذا غادي في le bon chemin، هذا c'est un bon photographe، bonne réalisation مزيانه، تبارك الله عليكم، شكرا. ومن هذا المنبر كنبغي نحيي الناس ديال الشمال اللي عزاز عليا، اللي كان ليهم واحد الحب كبير، لحقاش كنمشي عندهم الخيم عندهم بزاف تما، وناس بصراحة ظراف. ومن هنا كنبغي نحيي الرجال ديال الشمال اللي عزاز عليا بزاف beaucoup كاع ماشي جماع. وكنحيي المرأة الشمالية اللي عزيزة عليا، وكنحيي بصفة عامة الناس ديال المغرب وكاع les fans ديالنا، وشكرا. allez au revoir، نلقاو في حلقة أخرى.